انت صديقي وانا حمال، تبيعنا على مود ذيل يا زمال. فارق شلون تقبلها؟ اني شو هم صديقنا. لا تقول صديقنا، قول صديقي. ايه انت صديقك. غير اسمك عقيل، عقيل محظور دلوقتي. لا راح اسميه عقيل مغدور. اي انا اسف. بارق ما يسمعني، ما يسمعني، بدعت امك فرها علي، عليك الزهرة. فتحت الكتم لا ازرقك الميت انعاد. احبتي الكرام، جمعنا اليوم الصديقين المتفارقين، عقيل اكيد نجم البرامج التواصل ونجم الشاشة. انت النجم انت. الناس جمهوره يسمونه بسمة بغداد. طبعا هو يجي يعني على هاي السخافه، العالم تضحك مع صديقه الذي غدرة. ليش غدرت هيك انسان لطيف؟ غلطة عمري، غلطة عمري.